نطلبوا الله السلامه. اللي شاف هذاك الشيء ديال هذاك الراجل، والله الا كنت بعدا شفت شي حاجة عاد ترفع. كيبان ليا اش كنصور البنات، والو. المهم هو الواد راه نشاف. غنمشيو حنا لهيه فين كاين داك، راه واحد المنتزه فين كيبان، غادي ندخلو ليه نقطعو القنطرة وغنمشيو لداك المنتزه نجلسو. كاين الصهد اليوم في ورزازات، والله الا الحرارة. جيت بالبيجامه درت عليها الجاكيطه وما قدرتش، حيدتها غادي غير بالبيجامه والصهد. هما العصابة، العصابة وولادهم. صافي هنا البنات اقتحمنا واحد الفيرمه مولاها، يعني كاين فيها العساس، ولكن لقينا هنا مشي يصلي العصر ودخلنا دزنا غير من واحد البلاصة داير فيها الشوك. المغاربة واخا تحط لهم ماشي الشوك، واخا تحط لهم الدجاج وساد الباب ودخلنا، ولكن عرفناه ما غيقول والو مسكين، بقاش يعني مولفين الناس كيجيو كيدخلوا كيجلسوا بين فهاد الضليله وهادي ما تيقول والو. دخلنا وجا لقانا. صافي هانتوما البنات راه هنا داير البهايم والدجاج وداير الالعاب، مولاها الله يعطيه الصحة. وصافي جلسنا شوية تحت الشجر وكاين كاينه البرودة يعني تما. صافي جلسنا ودرنا كاسكروت شوية، جا السيد عطيناه حتى هو يدير كاسكروت مسكين ما قال والو، وحلينا الباب فاش بغينا نخرجوا خرجنا عادي. المهم بدلنا الجو وداو معاهم البراش ديالهم، بدلوا الجو ولعبوا شوية في هذوك الالعاب. ايوا صافي هذا مكان البنات. قلنا نخرجوا شوية من الروتينات ديال الكوزينة ومن الروتينات ديال الدار والشقه وتماره والخدمة. ايوا صافي البنات هنا كنحطوا الكاسكروت ديالنا، كل وحده فينا شنو جابت. انا درت واحد الفطيره مالحة واختي دارت الكيكه وجاراتنا كل وحده دارت البانكيك وحده دارت خبز الشحمه. ايوا وانا عمرت اتاي وواحد جارتنا دارت القهوة. صافي هادشي اللي كاين البنات. ودرنا كاسكروت وما تعطلناش في الحقيقة، جلسنا غير شوية ومشينا. جا السيد صلى العصر وجا وعطيناه حتى هو في الطبسيل ديالو دار كاسكروت، ما قال لينا مسكين والو، حلينا الباب وخرجنا. ايوا ونسينا الموس باش نقطع الكيكه. هانتوما غادي تشوفوا باش كنقطعوها، كنقطعوها بحال العود. جبنا واحد العود وغسلناه بالماء، ايوا كنقطعو الواحد هو اللي يدير راسو. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. نتمنى ال vlog ديالي يعجبكم، متنساوش ليا ال like والاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركتش، و like الفيديو ديالكم، وخليت لكم الراحة في امان الله. انتم غتشوفوا الباب البنات، راه حلينا الباب، اما في الاول راه دخلنا غير من وسط داك الشوك اللي مدور على الفيرما، من تما دخلنا. ايوا صافي خليت لكم الراحة في امان الله. السلام عليكم.